مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نتعرف معا على أحد الأسماء العربية المميزة والجميلة التي تعطي من يسمى به الكثير من الطيبة والكرم. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم جود. جود اسم علم مؤنث ومذكر من أصل عربي، وهو على صيغة المصدر من الفعل جاد وجاد بي وجاد على يجود جودا، فهو جواد. يقال جاد الرجل أي أتى بالجيد من قول أو عمل، ويقال جاد بماله أي منحه وأكرم به، ويقال جاد على أهله أي تكرم عليهم. والجود هو المنح والعطاء بطيب خاطر وبدون مقابل، الفضل والكرم والسخاء، الفعل الجيد، السماحة والحسن، وهو أيضا المطر الغزير. وقيل أيضا أنه اسم آرامي قديم بمعنى الممدوحة والمحببة والممجدة، وقد يعني فعل التمجيد والمدح أيضا. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة عميقة في تفكيرها وتظهر عليها الحكمة في سن مبكرة، محبوبة وتحب الحياة وتبني صداقات كثيرة، تتصف بالتأني والتمهل في اتخاذ قراراتها، لا تبخل بشيء لمن يحتاجها، فهي صاحبات نخوة وكرم نفس، غيورة جدا وصريحة جدا في مشاعرها لمن حولها ولمن تحب. صفات حامل هذا الاسم: إنسان صاحب أدب وأخلاق وكرم، يحسن معاملة الصغير قبل الكبير، من النوع الجاد الذي يتحمل المسؤوليات الكبيرة ويتصدى لها، وفي لأصدقائه ويتفانى في خدمتهم وتقديم العون إليهم، لا يحب الزحام ويعشق الهدوء والأماكن المرتفعة، عصبي في بعض الأحيان إلا أنه يعود لرشده وهدوئه سريعا. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم جود؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك، لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.